نسقسيكم برك، ديك النهار كي هضرت صرحت بتصريحات تاع ناس عيطوا لي ولا عيط لي لاكريم ولا عيط لي فلان، والله يقول لك لا لا، ديك كيفاش يهضروا مع لاكريم، ماشي كيف تدخل اليوتيوب تلقاني نغني مع لاكريم théâtre de Verdier في 2018، كنت في عمري 25 سنة ولا 30 سنة بكري. وروح تدخل تشوف واحد la chaîne TF1 في اليوتيوب، تلقى السيد يهضر عليا ويدير numéro 1 كذا، وعندنا عام اللور ادخل اليوتيوب تلقاني مغني مع لاكريم مومونتو ميستريو. ما عندناش نهضر معاهم، اللي خادم معاهم موسيقى، شغل ما نحضر فيها حاجة ماشي حاجة كبيره، ما نطرطق. انا حاجة نحكي فيها شغل كي شغل تقرعت باش تفهم. Normal غازو عندي يقول لي مع غازو انا طالع، نخليها لكم surprise. كاين aller-retour مع غازو، لاكريم راني خادم معاه، ميستريو راني خادم معاه، وسول كينغ خونا وهضر معانا وخونا وربي ينجحو، bon courage، هضرنا معاه. راه شوف الالبوم تاع اللي دارتو بيما مع فوت كورنر، collaboration du nord السيتا، وفي غير كاريس بوبا في ريسكور ليون، في غير انا الجزائري في الوسط، راني مكلاسي الاول في l'album. Ça fait plaisir. في la prod كان اماس دي برود، غنية راهي في الالبوم تاعهم. ادخل اليوتيوب اكتب du nord السيد، collaboration هذه مع زوج شركات عالمية اسمها بيما وفوت كورنر، بديتوني في الالبوم. غير انا من شمال افريقيا، ما حتى واحد، لا تونسي لا مغربي لا صاحبي راه ماتين كاع الجميع، غير انا جزائري. وال album du nord السيد، هاوليك الالبوم، هاوليك الالبوم، هاو الالبوم. هذا ال album du nord السيد فيه غير les rappeurs français، انا واحد وحيد الجزائري في هذا الالبوم، خوكم كلاسي الاول. صح jamais هضرت عليها، داروني في تايم سكوير في نيويورك في الالبوم تاعي، jamais هضرت عليها. فاهم شغل هادو صوالح كبار على واش راني نهضر. فاهم انتوما تهضروا وتقولوا بلي انتوما بوزي، بصح كون دوك زعما نحكم واحد ندير له فيديو كاع تهضروا عليا باطل. عالم عالم تاع ولاد بلادكم، هذا بلادكم انتوما ما تنجحوا ما تربحوش به مهبول. انا artiste نحكي في حاجة نخدم فيها، حاجة بديتها من صغر، ماشي حاجة كبيره. Oui. هاي partagez live max، partagez live. هذوك اللي ما بانوش على باطل، حنا خاطينا الجولات الصحية والوهميه، انا تاع الجديد والموسيقى، وكي نضربوا ضربه نضربوا الصح. طلعني جولة مع ويز خليفة نلعب انا، هذه هي. لا لا مصري عمر صاحبي عزيز، هذه Bro. انا كنت طيح مع ويز خليفة في جولة نعرفش نحكم عليه وضعية القحبه تخمم ريحه هكايا برجل وحده هاد الساعة تلعب بلوطه مع القطوطه انت مقول. كبس كبس. The crypto industry moves fast. We can't keep up with everything. ناس تكبيس ومحمد رضي. Discover your news aggregator to keep you up to date with everything crypto. رضي صاحبي لقيته في دبي 2023، كنت في كليب مع الماس الاماراتية، اجي عندي تماك، ça fait plaisir. رضي سنتين في الحلال.